السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم bien. يا درا هادو كاع ماشي متفاعلين، تحسب السلام عليكم خوتي، السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ يا روح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي. تسمى من ال début راهم يناقروا. راهم يديروا كيفنا، هاي voilà. هذه الحاجة الاولى كاع قبل ما نبدو غنقول لكم مع من رانا. منا عندك in my right à ma droite عندك It's رادمو. يا درا c'est un plaisir والله، صدقوا يا يستاهل يستاهل والله. ومنا عندنا هذا السيد انا ما نبغيش بصح انت عيطت له. monsieur l'arbitre. monsieur l'arbitre. l'arbitre راه joueur اليوم. ها؟ ما عطاونيش رشوة دروك. يوسف قودي غني عن التعريف، زومبي. اسمه تاع غير زومبي وتاع تيضري وانت c'est vrai، voilà قطات بغيت تدخل معانا مليحة. ايوا ça va. في ال jeu تاعنا تاع اليوم ما كاش les points، ما كاش رابح وما كاش خاسر. علاش؟ على خاطرش كاع خاسرين. كل واحد غادي يسقسي اللي مقابله سؤال محرج بزاف بزاف، واللي مقابله عنده زوج اختيارات، يا يجاوب يا يرفد ورقة. كاين 10 وراقي وكل وحده تعني ماكله. كاين 5 مواكل شابين وخمسة الا كليتهم غير ما كان له نقول لك زعما شي يصرالك وكاع. كل joueur عنده جوكر واحد، الا رفد un plat وما عجباش ينجم يستعمله باش يعاود يرد ال plat ويجاوب على السؤال. وقبل ما نبدو خوتي الا تعرفوا بلي باش الاسئلة يكونوا محرجه بزاف كنا obligés نجبدوا بعض الاسامي تاع الناس اللي تعرفوهم، وهذا هو le but تاع الفيديو. الا السؤال من كثرة اللي يكون محرج حتى اللي راه يلعب ما ينجمش يجاوب وياكل ماكله ماشي مليحة. donc بغينا نقولوا لهاد الناس و les fans تاعهم باللي ما بيناتنا والو، حنا نبغوكم وهنا رانا غير نقصروا ونلعبوا برك. ايا bonne vidéo خوتي. les plats bon غادي نبدو ب les boissons الملاح. عندنا jus cocktail normal شغل عادي بنين وكاع، وعندنا ثاني ميلك شيك نوتيلا، عندنا un sandwich، وعندنا un gâteau، وعندنا un sandwich واحد اخر صغير. ودروك خوتي نبينو لكم الصوالح اللي ما يفوتوش من القرجومه. عندنا الاولى زوج تاع les jus. ال jus الاول ال jus تاع البصله، تما غادي كي تشم غادي قلبك يطلع بلا ما تاكل. ال jus الزاوج عندنا une boîte sardines complète محطوطة في الماء، تما ال jus تاع الحوت. دروك نروحوا لل salé، عندنا واحد الهامبرغر تاع la viande crue راه داخل سكالوب ماشي طايب، صاي تما تاكلها كي الحيوان. وعندك واحد الكاطو تاع شيكولا مدور بالتراب، وكاين واحد النبتة هكا شابه من الفوق، هذيك راكم فاهمين بريستيج. والتالي عندنا الملوي فيه العسل والتراب الداخل. بصحتك حبيبي، déguster على روحك. هيا دروك غادي نبدو، غادي نبدو. وحنا معروفين بالكرم تاعنا، تما الضياف تاعنا يبدو يسقسوا. لا انا تبان لي عفسه، انا تبان لي اللي عنده بزاف les abonnés في انستغرام هو اللي يبدا en même temps باش يشوفوا انستغرام تاعنا. oh mais quelle créativité، شاش راه غادي يبانوا les insta تاعكم ما تكذبوش. ها مالا ايوا ها وقيلا رادمو، وقيلا رادمو. donc خوتي الاول اللي غادي يبدا غادي يتفضل ويشرفنا رادمو حبيبنا مراد. درنا تصفيقه artificielle parce que نقعدوا يصفقوا في المونتاج. دير اللي تبغي في المونتاج، تقول لي دير حاجة par exemple، تقول لي دير طورو فين bien sûr. واه ها هو الا يشيع روحه. فؤاد قال لك دير راسي pendant 2 minutes هنا تحت، صاي غادي يقعد. نبدو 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 باذن الله. نبدو قاده وميلود. العكس، سقسي واحد سقسي هو بعدا انا ميلود. شحال تخلصوا من اليوتيوب؟ هذه هي ال question اللي كنت خايف منها انا. احمرار الوجه. انا اسمح لي مانيش باغي ناكل، راني خايف لا نطيح في هذيك شغل les plats اللي انا درتهم واني خايف يطيحوا فيا. كان par exemple jus تاع البصل، jus تاع البصل كانت l'idée تاعي ماش باغي يطيح فيه. bon حنا نخلصوا. انا السؤال تاعي لسي مراد. l'équipe هاد الحس كاع على جالي parce que راني جيعان كومونديت قهوة. كوموندنا قهوة في وسط فؤاد. بارك الله فيك فؤاد، غادي نقلع عليا راسك. قلعه قلع عليا ندير راسي ونروح. donc القهوة كملت وجدت. السؤال تاعي لسي مراد. سي مراد راهم شافوك actif récemment، راك تخدم زعما ما شاء الله des collabs عفايس هكذا فاهم du genre، رانا نسترزقوا الحمد لله تستاهل. السؤال يعني اللي راه يدور، شحال ديت ان شاء الله على ال collab التالية تاعك اللي خدمتها sur انستغرام باش نكونوا كلارينات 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 ولا كلارينات؟ بارك الله فيك على شنو باش زعما pour que ce soit transparent et clair et net. كما تعرفوا نخدم les stories les reels poster كل يوم. راه يرطب لهم. oui لا يتعب يتعب زعما تعب. collab التالية ديت فيها الله اكبر غادي ياكل وقيلا ياكل. كاع عادي وما هضرش خوتي. ايوا تفضل خويا انت بغيت. 7. Numéro 7. الحمد لله، ياكل مع الفريق ياكل. خوتي طاح فيه ساندويتش بنين. راكم تعرفوا هذه هي، الحمد لله. تعرفوا الزهر خوتي. Mon partenaire، الحمد لله يا ربي. خوتي هنا غادي نديرو une petite transition باش نروحوا للسؤال الزوج. Transition تما non seulement دير une collaboration وما تجاوبش وتاكل دعوه الخير. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. دعوة خير. وعندي question ليك. ليا انا. واخويا. ايوا. لو كان عندك l'accès les chaînes تاع ال youtubeurs القدم راني تاعنا، حاسب التزليجه اللي راهي جاية. شكون اللي تسوبريمي les vidéos تاعها؟ عندك زروطه، ديزل جوكر، انستينا، عادل سويزي، زنقا كريزي، هادو كاع. ولا ام جي دي زد، مروان قروابي. شي خرجكم زعما، خمم خمم شكون اللي تقد تسوبريمي هاد الفيديو تاعو. وكاين البصله. انا pour être franc ولا باش نكونوا صريحين مع الحباب تاعنا، انا je respecte كاع ال golden generation. ترطب خويا، ما ترطبش. سبحان الله. هي d'un côté ما نقد نسوبريمي حتى واحد parce que كل واحد l'identité تاعه، راكم فاهمين. تا ولا خوتي لازم تفهموا بلي هذا غير راي. هذا jeu. فاهمين؟ هذا jeu خوتي، لا غالب لا بغا نبغوكم تحسوا هذا هو jeu. يقول لك كل بصله ولا تخسر راجل. تما خوتي في génération اللي قالها تاع شمسو، تاع انستينا، تاع الجماعة كاع اللي راهم تما. Déjà شمسو ديزاد جوكر واحد من اللي يعجبوني بزاف حد الان، parce que حد الان ما كملش. هذه هي العفسة المليحه فيه، هو من القلال اللي من ال golden مازال يدمر. شو ولا ماشي هذا هو الجواب. الجواب يقول باللي خصني نختار numéro parce que ما نقدرش نقلع نسيبريمي لا صوالح. ما تحسيش تجي كاش collab معاهم الدنيا ما تطعم. وريت وريت. بسم الله يا ربي. ال dix خوتي. صحتك بصحتك بصحتك. الحمد لله هو اللي حط حشيشه. عندك الملوي بالتراب والعسل. هو اللي حط حشيشه والله، لا هو اللي حط حشيشه والله. الملوي بالتراب فوق حشيشه. كنت نقول لها باللي من حفر حفرة لاخيه وقع فيها، من حط حشيشه لاخيه اكلها. C'est vrai كون قلت مروان قروابي parce que شغل دروك راه يخدم حاجة شابه بزاف وبكري كان شوية. لا cool يا زعما راك معانا. Cool خويا. عندك جوكر. اوه عندي جوكر تاع ال backup، كي نبغي ناكل نقد نرجع ونجاوب وما ناكل، وانا نديسيدي نحط هذا هنا جوكر وهذا نقلع نرده ونجاوب. غادي نجاوبكم l'équipe تاع مروان قروابي تاع بكري. علاه فهمكم علاه، صبروا مكان ماشي ما نبغيهش ولا ما يعجبنيش. مروان قروابي شغل من الكطريات اللي نقى في la qualité تاعه، هذوك les vidéos القدم نحس باللي même هو يبغي يسيبريميهم هذوك تاع كاميرا. هذه هي علاه، هذه هي la seule raison. بصح خدمته تعجبني، je le respecte بزاف، خدم خدمة شابه. خوتي بغيت نهضر على عفسه بالخف، اي واحد فينا كيجاوب ماشي معناتها ما يبغيش داك بنادم، يعني نعاودها شغل c'est un jeu، فهموا رانا في délire تاع jeu. سما الله يحفظكم. لمن غادي تسقسي هذا السؤال؟ السي قادة. على انا déjà راه علي جوكر. نعم انا. السي قادة normalement تسمع الراب. بارك الله فيك، معروكه بزاف. نهضروا على الراب algérien. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. غادي يطلبوك ب clash. اللي تقول له حبس الراب. ايوا كاين اسماوات. نختار. فلان زادكم، ثالث عادل سويزي، رابع ديدين كلاش. تسمى تاك باغي la fin de carrière تاعنا. خوتي صلت بلا كي داير. فلان باين باللي ينقلع من la liste هذه، حطها خاطش فلان vrai عجبني بزاف. واحد من الناس. فلان راك تشوف هاد la vidéo، ماذا بك تجي دير معنا فيديو. شو الجواب تاعي ساهل، فلان هو ال meilleur. لا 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 ماشي هذا هو. عاد سويزير الشقني واحد ما يكذبش، صاي je le respecte parce que دار بزاف صوالح، تما تاني ينقلع من la liste. بقى زادكا. تما يبقى زادكا وديدي. انا هنا تبان لي بلي غادي نختار numéro ما بين زادكا وديدي، غادي نروح للتيكيه. التيكيه. شوف شوف كنت حتى حد الان مازال ما طاحت حاجة عيانه. الان شنو ولا الان؟ حاجة مليحة. الله اكبر. فؤاد بارك الله فيك فؤاد، فؤاد راه قايم بينا اليوم. خوتي هنا عندك هذا تغطسها هذه هنا، ضرب واحد la dose نتاع l'énergie، وهذه transition مع العضه الثالثة زومي غاية ودير دبر راسك. انا وريتك دروك la question تاعي ليوسف قوديح GDH. قادة. كي داير صاحبي؟ Ça va، هذه غيبه خويا. لا كورونا. كورونا روحي، بغيت ندير لك هاك وكورونا، هيا انت درتها قبل. غادي نبدا لك ب la question الاولى. السؤال تاعي سي يوسف قوديح. واخويا. سؤال بصح فيه زوج اسئلة، تسمى فيه ال background تاعك. سؤال يرفد سؤال، ما نجمش راك فاهمني، واللي قد تجاوبهم في رحبه ولا ما تجاوبش. وما تنساش باللي les bons sandwichs للزوج راحوا. La question شا تقول؟ جزائريين قاعد تفرجوا واحد ال short film دار نجاح كبير تاع زومبي، وانا على هذه نتحيكم ومن المنبر هذا نتحوهم parce que راك فاهمين، هنا بان باللي يوتيوب. تحية لكاع الفريق des zombies. صاي محمد. مين دير تحيه؟ تحية اخويا، الوقت انا فيديو تاعي يجي في ساعه. هيا دير تحية تاعك. قلت لك السؤال تاعي سي يوسف اللي معظم الجزائريين راهم يتسالوا فيه، يعني يوسف قوديح دار ال rôle الواعر كاع في هذاك ال short film، هذاك هو ال rôle الصعيب، ها ال rôle الصعيب. Donc سي يوسف قوديح شحال تقاضى الاجر في هذيك الخدمه؟ شحال دا دراهم عمله؟ و est-ce que الدراهم اللي ديتهم انت بالنسبة لي كفاية على حقك؟ وكونك صريح. هذه نجاوبك عليها parce que لا، parce que انت يا خوسي ما عندكش info باللي حنايا ما خلصناش على الفيلم، راك فاهم؟ لا عندي l'info، انا على بالي. خليني نهضر. هضر مع الناس، راك فاهم؟ ايوا خليني نهضر. ما خلصناش على الفيلم، خلصنا على les actions اللي درناهم على les actions اللي درناهم في الانستا. انت ما سقسيتنيش هكا، donc هذه ما غاديش نجاوب. شحال خلصت؟ لا هذه باش تمشي داخل ال rôle. شحال خلصت؟ عاود لي question، تشوف باللي ال rôle. اسمح لي بصح اسمح لي. حبس، قال ال rôle. خلط. تعين انت ما تبقاش تجاوب، انت شكله صاي ارفد. كاين زوج صوالح في الدنيا مالكش عارفوهم عليك، شحال تخلص؟ الريحة اللي ديرها. اوه تسعة ساعة فرحان. يوسف. لا قريب لا قريب لا كي لا راه معلمينهم هادو والله. Oui. اعطيني تما وقارفو، اعطيني زوج قارفوات راه فيهم. اضرب تاكل معاك وجاب بصلتك رضا. اخويا تما بقى غير شكيل، بقى غير صوالح لي. صاي دروك غادي تبدا. يا رب، بسم الله بسم الله يا ربي. حسب العراس. شاش راه est-ce que نقدو حنا ناكلو تاني شوية؟ اخويا. حنا موالين فيديو ولا غير هكا، غير نشم صح، ندير غير هكا، ندير غير هكا. شكون اللي حل الباب؟ شكون اللي راه يهضر؟ شكون اللي راه يضحك؟ Les blagues يوسف. هيا شوف اللي موراها غير تعاود تهضر غادي صاين عندك. شكون l'influenceuse اللي كنت تبقى غير هي مراة في الدنيا متزوج بها؟ نشربوا واحد الماء هنايا. لا اسمح لي ما نبقاش نجبد اسم، déjà ما كاش حاجة جاتني في راسي. شي ما كاش خويا، قول ما نجاوبش. قول ما نجاوبش. ما كاش. ما تعينا خاطر ما غاديش تجاوب. اسمح لي mais انا شغل نبليسي واحد ما قدش، هذه زعما حاجة اللي غادي على بالي باللي غادي نندم عليه، وعلى بالي غادي نندم. بسم الله يا ربي. انا ما ناكلش معاك الحاجة ماشي مليحه. حسيت نقدر نردها. حسيت الشواط. ان شاء الله. لا قلبي بدا يضرب. شحال؟ trois trois. Oui. البرجر. البرجر فيه اللحم اخضر خوتي. الحمد لله. شتي les questions تاعك دايرين؟ سمي. لا انت تاكل مع غير شابك ولا هذا؟ لا كم دخلني عاود ورينا تشوف اللحم الاخضر. غادي نعض من اللحم. كل الجهة تاع اللحم. راكم تشوف واه شوف زوري لهم هنا. راه يتبارك. بسم الله سمي. اوه دخلها. ميلو سي سرطها. فؤاد بارك الله فيك، راه قايم بينا فؤاد اليوم ما شاء الله. لا فؤاد الله يزوجك. انا خوتي نتمنى لكم حاجة. زميلي. نتمنى لكم الحوت، راه في قلبي هذاك الحوت هكا. يوسف. صح دابا تسقسوا فيا انا. deux questions موراها نعطيه الحسن. راه تشوف. مليح فكرني بواحد السؤال كنت كاتبه déjà، غادي شنو فيه. فكرت هذا. يوسف خويا. خوك انا. يوسف خويا. دوك الهمسه الخوك. سمعوا مليح ما راكش واجد. سيوف يوسف خويا وحبيبي، شكون اللي تبغيه كثر بين مراد اوديه و groupe تاعك تاع نايضه؟ تضحك خيتي بالي ضويا. تما انت في الحب شكون صاحبك اللي تبغيه كثر؟ شكون اللي تفوت معاه وقت اجمل من الاخر؟ est-ce que هو مراد اوديه تاع بكري ولا نايضه الحباب؟ شكون اللي تبغيه؟ شكون اللي في عيني كبير؟ ونايضه فيهم الصامد وفيهم عبدو وبلال. ثلاثة. تسمى ثلاثة ولا بنادم واحد؟ غادي تخالد غادي تخالد زعما ما يعيا الخاطر يزعف ويبرد. شغل دوك فاهمك علاه. لا قول لي شكون. parce que دروك تلايمت صمد مع راد بوس مع بلال. واه ونبغي صمد ونبغي لا اسمح لي ما ديرش هذا الحساب. شكون الحب تاعك اكثر؟ خويا صاي نايضه. عليك قعد نص ساعة. نايضه ما سمعوكش خويا نايضه. السلام عليكم. تبغي نايضه اكثر من مراد؟ فيها ثلاثة، راه فيها ثلاثة تاع عباد خويا. وشاشه الحاجة اللي pire، غدوه عندنا tournage مع مراد ويوسف. شو الدنيا كي دايرة؟ الاخرى اللي تحتها. واه واو الحمد لله. سمحوا لي خوتي كنت نهضر، c'était un appel تاع الاب. عندي سؤال لبوك. تفضل رادمو خويا. غادي نبدو باذن الله. بصح حبس غير قبل ما تبدا، عندي هذا. انت خويا وحبيبي ونبغيك من الكبار قسما بالله. هذيك الرطوبة هذيك. لا صراحة هذا حبيبي. honnêtement شحال يعطوك باش تسمح في ميلود؟ دراهم نسمح فيه c'est-à-dire يقتلوه. يقتلوه. لا بصح يقتلوه باش يقتلوه يعذبوه. بصح est-ce que يتعذب قبل؟ خمم في ال chiffre. ال chiffre هذا عطية غير نوصل فاميلتي. 100 milliards d'euros هكا. donc انا غادي نسقسيك سي رادمو. فلقه. دوك نوري لك الزعاقه هذه تاعك نتايا. اسمعني مليح سي رادمو سي مراد، في الانستغرام تاعك انت عندك ناس متبعهم ومتبعينك. هذا السؤال تاعي على كاع اللي متبعهم ولا متبعينك، بصح les influenceurs. قالت لك ساعة تعيشها في حياتك، ساعة واحدة صاي. اعطيني بنادم منهم كاع اللي تفوت مع هذيك الساعة avec grand plaisir ومحبه وضحكه ولعب، وبنادم اللي يكون يبقى تالي كاع هذاك ما كاين اليوم تموت وما تفوتهاش معاه. تما راكم باغيين العيب direct. bon لا قد نفوت مع زعما الساعة التالية honnêtement كاع ما فوتهاش معاك. deux شوف لنا ال deux. لا الله. ميك شيك وري الكاميرا ها خوتي. شاد الزهر اللي راه عندهم مداو غير صوالح الجابين. ميك شيك. بسم الله. voilà الحمد لله. s'il vous plaît فؤاد، s'il vous plaît mon frère، فؤاد s'il vous plaît mon frère. خوتي هذا ال round هو التالي وصاي نحبسوا la vidéo، ولا تعرفوا بلي بقاو غير صوالح اللي مشي شابين، سما هذا ال round هو الصح. صاي. bon باش نفكرك باقي بصل الحوت شفتني سردين. رادمو تفضل خويا سقسي اللي تبغي. انا لا يوسف راك. يوسف سقسي. يوسف اللي يبغي نايض اكثر من مراد انت هو. خلوني نسقسي. اعطينا السؤال تاعك خويا ولي من ميلود، parce que صريح في هذا الموضوع. ميلود درتو هاد la série في رمضان انا وصاحبي. شحال روح للتيكيات الله يرضى عليك في الشهر المبارك. parce que علاه على بالي شي بغيت التيكيات الله يرضى عليك. عباك شطح فيا le pire. قول لي شاهي الحوت. والله لا بصح. وري الكاميرا numéro 4 خوتي jus تاع السردينه هذه une boîte sardines هذه. غرق. ريق ابدا. بنين. لا بنين normal، شي زعما حاجة اللي تشربها عادي. ما عجبكش؟ اك من نيتك. والله لا بنين. اوه قلبي طلع. اك من نيتك هاد الريحة. صافي تسقسيك مرشي دوك في كورونا. والله لا بنين normal. لا ندوق. donc خوتي مور ما شربنا الحوت غادي حنا نسقسوهم، parce que الحاجة اللي ما كنتش باغيها كاع هي الحوت وشربتها. فيكم قلت لك من حفر حفرة لاخيه. كاش مشكل وهما حد الان jusqu'à la seconde هذه اللي رانا ما طاحت فيهم حاجة ماشي شابه، ما شربوش وما ذاقوش حاجة شكلها. يوسف خويا واخويا وحبيبي بين هشام دينوف شغل دينوف دونوف غلط هشام تسعات الحوت. بين هشام دونوف وبين ريفكا شكون هو اللي ضحك اكثر وشكون هو اللي تغلبه تضربه؟ شغل ما كنت دابز له تضربه. غادي اللي تقوله لوك انت قلت بلي ندابز له، لو كان هذا يقبل نديروا فيديو انتم في زوج تدابز. دبزه على اخويا هذه هي هذه هي. تبغي ال ring ماتش. في ال ring في ال ring boxe ال ring. شكون هو اللي يضحك اكثر وشكون باغي تضربه؟ déjà هذه شكون يضحك اكثر ثاني واعر. واعر ثاني واعر راك فاهم. sans faire لا normal هذه ما فيهاش مشكل. واحد يضحك اكثر من الواحد مزيان. parce que c'est واحد راه يدير contenu تاع ضحك وواحد يدير les stories. خويا جاوبني تاكل. ما فيهاش فيديو تاع boxe. كي قلتو فيها فيديو تاع boxe ما مانيش باغي. لا يقبلوا هما. لا ما قبلوش. لا ما قبلوش. انا باللي قبلوا. شوف اسمعني. نلبسوا الاخر وكاع. نلبسوا الاخر وكاع. ماشي بوز. واه bien sûr ما دير والو في وجهك bien sûr. صاي خويا كما قلتوا لي شكون اللي يضحك تما كي تختار اللي يضحك logiquement الزوج غادي يبان direct. غادي تاكلها بال pince. ماشي تاكلها بال pince زعما normal. ضربه فيها ضربه فيها. تفضل. انا هشام يضحكني خويا. يضحك اكثر من ريفكا. هشام يضحكني يضحك اكثر من ريفكا. عطينا الجملة حنا. هشام يضحكني اكثر من ريفكا دبزه خويا. تما ريفكا انا على بالي على اختار ريفكا باش يدابز له شوية كسير. قال باللي ندابز له قال نحقره. بصح تبان لي ريفكا راه يتريني شوية ثاني. بصح انا راني مع يوسف، انا تريني يوسف صاحبي انا شريكي رادمو. وا صاحبي تفضل خويا. السلام عليكم بيبي. سلام كي راك داير؟ bien. كورونا كورونا كورونا. شكون ايوا دائما شكون هو؟ اي يدير لك شكون هو؟ شكون ال influenceur اللي يكون داير vote؟ في story تاعه. قول لهم باين حبس وانت تشوف هذيك story ودير oui، ودير واش تختار، دير oui ولا non؟ انا نقول لا دير oui. لا دير oui وا. دير oui. زعما يقول باين حبس influenceur. انا اللي ندير له oui. اسمعني. لا. واحد. اسمعني، شكون ال influenceur اللي يكون داير vote ويقول لهم باين حبس وانت بالسيف عليك خصك دير له؟ شغل تدير له oui شكون؟ انا ندير له oui، نجاوبه ب oui. انت تقول زعما oui غير حبس. oui. خلينا منك. خلينا زعما راك فاهم. باش نكونوا معاكم صريح خوتي وخواتاتي اللي راهم يتبعوا في هاد la vidéo في la chaîne تاع قاده وميلود اللي يحصرها بزاف. voilà، ماذا بكم تابونوا فيها الا ما كنتش مابونين. غادي نقول لكم باللي غادي نختار le ticket نتاعي ان شاء الله ما يطيحش فيا بصليص و ça y est. je respecte tout le monde، بصح كاين اللي يعجبوني كاين اللي ما يعجبونيش، زعما اي انسان كاين اللي قول، يعجبه. قول زيادة، خليني قاعد. نهضر خويا، خليني نصفي قلبي خويا. كاين ناس انا نبغي، شوف خوتي باش نكون صريح معاكم، انا نبغي الناس اللي يديروا création de contenu. انا رايي هذا، نبغي جميع واحد يدير création، soit انستغرام soit يوتيوب soit اي بلاصه، بصح يدير création de contenu، يخمم يكتب ويدير. ميلود انا تبان لي هذه مبلعه كاع شوالا ça dépend. دورنا numéro. انا في الدنيا هذه ما عندي زهر ما والو، غير هي. 10 كول كول. bon خوتي انا ما فهمت حاجة، هاد هذيك تاع حطيتها تاكلها. اش دخلنا في هاد صوالح وهاد الشيء؟ اش دخلنا؟ كول كول ضرب. بصح ناكل مين نبغي خو. فيها الحسل والتراب. كي تاكل من تبغي هذه؟ وتي تراب. الحشيشه. انا عسيت اخويا غادي ناكل حسل بالتراب. انت حطيت الحشيشه اخويا. حاسبني بقرة. مشي عندي سلك ثاني تراب تحكي تراب aventure عندها تلقى روحها. ما تخممش، مليحة مليحة كول كول كول. الاملاح المعدنية. مليحة مليحة. التراب. هذيك كل شيء بدا يتبدل. ايني حاس روحي ناكل في الارض. هذه هي تبغي تاكل الارض. خوتي كيما شفتوا وكلونا تراب. انا راه عندي une question باغي نقولها لحبيبي وخويا ولد حومتي ولد ولايتي، راكم عارفين. غادي نعطيك واحد les influenceurs و créateurs de contenu en même temps، غادي تستفهم لي من الاول للتالي على حساب الجودة و la qualité تاع ال création de contenu اللي قدموه للناس. في رايك انت عندك مراد اوديا، عندك قاده وميلود، عندك فؤاد بن، عندك منذر، وعندك هشام دي ان. قلت له les influenceurs و les créateurs de contenu. خويا استفهم لي من the best حتى ل the worst. كاين جوكر، انا زوج على جوكر. اسمعني مليح اسمعني مليح. الفيديو ما جاوب. the best the best. الفيديو ما جاوب. الا ما طاحش فينا كوكتيل جاوب. خويا هذا تحايل. جوكر. لا الفيديو ما تاكل جوكر. في الفسته في الفسته خوتي تلفت لها. وريني نشوف شطح فينا. والله لا ساك. كوكتيل تاع التفاح. كوكتيل تاع التفاح. كوكتيل تاع اي هادو ربحوا. قلعها قلعها كلها انت. انا ندير ازرق تدي غوص. bon خوتي لازم تفهموا باللي la vidéo كملت مع اللي راهم يشربوا في ال jus. شاول عندي اقتراح، بصح الا الشاشة راه قبلوا احنا نقبلوا. انا ما نقبل. بقاو زوج تيكيات. ما يلزمش شابي. لا غادي نتوما تدوا واحد حنا ندوا واحد direct تاع la fin. كاين une tarte بالتراب وكاين jus تاع البصل. بالك يطيح فينا jus تاع البصل. لا احنا باينة بلا طيح فينا tarte زعما هذه باينة. بصح فيها تراب. ونعطوكم نتوما تختاروا الاولى. كونوا courageux. هضرب غير عضه. خوتي عندكم une tarte au تراب avec des fleurs. وهنا عندكم jus تاع البصل. ها voilà الريحة تاع شريط تطلق. الريحة تاع كيف خوتي صفار، ساعة كان ابيض دروك راه صفر. دروك تفضلوا انتوما سقسوا. عندك مونيا بن فغول وعندك فرح ياسمين. شكون فيهم plutôt اللي تنجم تجلدها بصبعها؟ بصح المشكلة علاه نضربها؟ parce que لا غالب بغا يشرب ال jus تاع البصل، لا بغا يشرب jus تاع البصل خويا اشرب، انا ما نشربش معاه. لا هي تحقروا ليا وضربوا ليا. عباك والله لا راني حاس باللي غادي نندم. لويت jus تاع البصل. لا والله لا والله. خوتي شوفوا هنا les pépites نتاع البصل طلعوا في ال tuyau. الحمد لله يا ربي. تفا تفا روح كل شوية عاد مليح. خصني عضه ساندويتش. كون كليت ساندويتش هذاك تاع والله لا قلبي طلع. اي ما عمرها ما دات. ايوا بسم الله. نويك شغل شريتها ايوا طاحت لك في الارض. واه هذه هي. كلمة كاش الماء والو والو. نويك شغل تاكل في الارض. لا غير تخلط مع الشوكولا. ما تقلقش حبيبي كي تهود حنا دينا يبدا يتغزغز لك في السنين. الشركة الرملة تاع بحر. والله لا normal. انا غادي ندوق. والله لا normal. غادي ندوق الداخل. التراب هذيك منا الصراحة. تراب. bon. خوتي كيما شفتوا راها كملت la vidéo تاعنا. كيما شفتوا ربحناهم وصاي. خوتي كاع الاسماوات اللي جبدناهم دروك كنا غير نلعبوا ما عندنا والو معاهم ولا بيناتنا حتى حاجة. كاش ما كاش كاع والو، كنا غير نقصروا. هذا غير c'est un jeu. وعلاش بدناهم؟ علاش بدناهم؟ باش نردوا السؤال صعيب. هذا هو le but تاعنا، نردوا سؤال صعيب باش الاخر ما يجاوبش باش ياكل هاد الصوالح. على بالي ما كي انا جاوبت بنادم ولا رادم ولا يوسف ولا ميلود c'est parce que ما يبغيش، parce que نعرف بلي تروحوا تجروا. لا لا normal. لا خوتي الا عجبكم هاد style كان بيقولها وقلعتها لها اسمها بين هذيك اللقطة اللي كنت بتقول ودرتها. الا عجبكم هذا style قولوا لنا، الا عجبكم هذا style قولوا لنا، خاطر حنا هذا style شونسيناه. donc الا عجبكم قولوا لنا بلي نسيوه مع des invités واحد اخرين. تما غادي نديروا épisode 2 الا بغيتوا غير هما les invités ونجيبوا مواكل واحد اخرين. كتبوا لنا في les commentaires، كاين les commentaires. abonnez فؤاد بن، abonnez فؤاد بن عاود رد راسه، ها عاود رد راسه هنا. هو اللي عاوننا، هو اللي عاوننا في كسموك شغل، هو اللي قاعد يستف، هو اللي قاعد يجيب لنا في الماكلة وكاع، بصح ما باش في الكاميرا بزاف. donc رجل خفاء. روحوا. وعلاش تروحوا؟ parce que رانا حاطين فيديو عنده ومازال كاين واحد les vidéos اللي غادي نبانوا فيهم حنا كاع كيما رانا. donc vraiment des vidéos شابين بزاف، سما روحوا تفرجوا. كاين عفسه بغيت نقولها، غادي نحسبوا على ثلاثة، كل واحد يقول كلمة اللي جات في راسه في خطره. واحد زوج ثلاثة. لا تاي سي بعد طولنا. سيو هاد الكلمة اللي قلناها دروك كاع في رحبه كتبوها لنا.